السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معنا فيديو مهم جدا عن الباي نتورك. تابع معنا للآخر عشان تعرف كل الأخبار الجديدة اللي بتدور حول الباي، المشروع الكبير الضخم. لو انت مش مشترك معانا اشترك وفعل زر الإشعارات عشان يوصلك كل خبر جديد عن الباي نتورك. في كل جيل بيجي يوم بيقسم التاريخ نصين، قبل وبعد. يوم بيغير شكل العالم اللي كنا عايشين فيه، زي ما حصل أول مرة دخل الإنترنت حياتنا، أو أول مرة مسكنا موبايل ذكي فيها. لحظة بسيطة لكن بعدها مفيش رجوع. النهاردة احنا عايشين لحظة من النوع ده بالظبط، نهاية عصر ويب 2 وبداية نظام جديد بالكامل، النظام اللي اسمه باي. الانترنت القديم كان ملك للشركات الكبرى، بيتعامل مع الإنسان كبيانات مش كروح. لكن باي رجعت الإنسان للمشهد، رجعت القيمة للمعنى. مش مشروع عملة، دي فكرة لإعادة بناء الإنترنت حوالين الناس مش حوالين السلطة. لما ظهرت باي في 2019 محدش كان مصدق إن فكرة التعدين من الموبايل ممكن تكون حقيقية، لكن اللي الناس ما كانتش شايفاه إن الهدف مش التعدين في حد ذاته، الهدف كان بناء شبكة بشرية حقيقية، شبكة من ملايين المستخدمين الحقيقيين، مش روبوتات ولا مضاربين. باي بدأت من الصفر، ومع كل مستخدم جديد كانت بتضيف نفس جديد للنظام. لما اتفتحت الشبكة الرئيسية حصل أول انفجار رقمي حقيقي، ملايين الحسابات بدأت تتفاعل والعقد بدأت تتصل ببعض. مفيش بنك، مفيش سلطة، بس في طاقة رقمية حقيقية بتتولد بين الناس. وده كان الانفجار العظيم لباي، لحظة ميلاد نظام جديد، نظام بيكبر من المجتمع مش من المؤسسات. التطور الحقيقي بدأ لما باي أعلنت عن استوديو التطبيقات. لأول مرة المستخدم مش مجرد متلقي، بقى هو اللي بيبني النظام نفسه. كل تطبيق بيبني جوه المنظومة بيضيف طبقة جديدة من القيمة، بيخلق اقتصاد مصغر جوه النظام الكبير. مش عملة بتستخدم بس في التداول، لكن في التعليم والصحة، التجارة والخدمات. بقت باي نظام تشغيل المجتمع مش مجرد كريبتو. النظام ما ينفعش يعيش من غير قلب، والعقد النودز هي القلب ده. آلاف المستخدمين حول العالم شغالين 24 ساعة في اليوم، بيثبتوا المعاملات ويحافظوا على أمان الشبكة. كل عقدة بتشتغل كأنها خلية في جسد واحد، والنتيجة نظام لا مركزي فعال، مش بالاسم لكن بالفعل. الإنترنت القديم كان مبني على البيانات، لكن باي مبنية على الثقة. الثقة مش وعد، ده الثقة دليل. كل مستخدم حقيقي تم التحقق منه عبر الكي واي سي. كل معاملة بتتراجع فورا من الآلاف النقاط، مفيش وسيط، مفيش مجالات للتلاعب. الثقة في باي مش من شخص لشخص، لكن من الناس للنظام، ومن النظام للمجتمع. اللحظة اللي تمت فيها أول معاملة حقيقية بين شخصين داخل باي كان لحظة ميلاد القيمة الحقيقية. القيمة بقت تتحرك من الزمن الفعلي، من مستخدم لمستخدم، من غير رسوم، من غير وسطاء. كل عملية بتتسجل، بتتأكد وبتتحقق في نفس الثانية. ده اقتصاد حي فعلا. الدمج المالي العالمي، بعد ما استقر النظام العالم بدأ يلاحظ مؤسسات مالية، بنوك رقمية، جهات تنظيمية. الكل بدأ يسأل ايه اللي بيحصل جوه منظومة الناس دي. باي دخلت مرحلة جديدة لما بدأت تتوافق مع معيار ايزو 2022 المعتمد عالميا في نظام المدفوعات. دي معناها ان باي بقت قابلة للتكامل مع البنية المالية العالمية من غير ما تفقد لا مركزيتها. ببساطة باي ما كانتش بتهاجم النظام القديم، كانت بتوصله بالناس من جديد. أثر باي في حياة الناس، التغيير الحقيقي مش في السوق، التغيير في الناس. شاب بيبيع خدمته مقابل باي، مطعم بيقبل الدفع بيها، متجر صغير بيشتغل داخل التطبيق. بقى في اقتصاد مجتمعي حقيقي قائم على التبادل لا على الجشع. القيمة بقت مرتبطة بالمشاركة مش بالسعر. الناس رجعت المعنى الإنساني للفلوس.
اللي حصل مش ثورة تقنية بس، ده تصحيح لمسار كامل. باي ما بنتش نظام مالي جديد، باي رجعت الاقتصاد لأصله، الاقتصاد اللي كان زمان مبني على التعاون قبل ما يتحول لأداة سيطرة. 2025 مش سنة رقمية عادية، دي سنة التحول من النظام النقد القديم إلى النظام القيمة البشرية الحقيقية. باي مش حلم، باي نتيجة طبيعية لتطور ولرغبة الناس في العدالة، في المشاركة، في الاستقلال. وده مش معنى الانفجار العظيم لباي، ولادة نظام جديد، اقتصاد بيخدم الإنسان مش العكس. الانفجار العظيم لباي مش مجرد قصة في عالم الكريبتو، دي بداية عصر جديد، الاقتصاد البشري الرقمي.